السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات Arabic Voices. اليوم سنتحدث عما قالته إنجي بشأن اللغة العربية واللهجات العربية المختلفة وبلدان المختلفة التي تستخدم اللغة العربية. فهيا بنا نبدأ في الصفحة 73. تقول إنجي في السطر الثاني: وتعتبر اللغة الرسمية لأكثر من 25 دولة في العالم. فتقول إنجي هنا أن اللغة العربية هي اللغة الرسمية، واللغة الرسمية هي اللغة التي تستخدم من قبل معظم متحدثي اللغة في دولة ما. ففي مصر مثلا اللغة الرسمية هي اللغة العربية، أي أن معظم السكان يتحدثون اللغة العربية، اللغة الأم أو اللغة الأصلية لهم، وهي تستخدم في المصالح الحكومية كذلك. فاللغة الرسمية هي اللغة الأولى. في مصر مثلا هي اللغة العربية، في أمريكا هي اللغة الإنجليزية، في فرنسا هي اللغة الفرنسية. فهناك اللغة الرسمية اللغة الأولى، وهناك اللغة الثانية. ففي مصر مثلا اللغة الثانية هي الإنجليزية، في أمريكا اللغة الثانية هي الأسبانية، وهكذا. هناك دائما اللغة الرسمية واللغة الثانية. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 7. تقول إنجي: بالإضافة إلى بعض الدول المجاورة التي تعترف بالعربية. تستخدم إنجي هنا كلمة بالإضافة لذكر شيء له علاقة بما قالته من قبل، فيمكنك أن تستخدم أداة الربط بالإضافة إلى إذا أردت أن تقول شيء له علاقة أو يتعلق بما قلته من قبل. فمثلا هي هنا تقول أن يتحدث كل سكان دول العالم العربي اللغة العربية، وكذلك بعض الدول المجاورة تتحدث اللغة العربية أو تعترف باللغة العربية كلغة رسمية لها. فبالإضافة إلى أي أنك تذكر شيء له علاقة بما قلته من قبل، وهي تعني وكذلك. يمكنك أن تستخدم وكذلك بعض الدول المجاورة. مثلا يمكنك أن تقول أنا أحب الكتابة أو أحب الكتابة بالإضافة إلى القراءة، أي أنك تحب الكتابة وتحب القراءة. أنا أحب الكتابة بالإضافة إلى القراءة. أنا أحب كتابة الشعر بالإضافة إلى كتابة القصص القصيرة، وهكذا بالإضافة إلى. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 8. تقول إنجي: كما أن معرفة بعض كلمات اللغة العربية مهم جدا أثناء الصلاة بالنسبة للمسلمين من جميع دول العالم. تستخدم إنجي هنا كلمة أثناء، وهي بمعنى خلال، فيمكنك أن تستخدم أثناء أو خلال بمعنى واحد. فتقول معرفة بعض كلمات اللغة العربية مهم جدا أثناء الصلاة بالنسبة للمسلمين، أو خلال الصلاة بالنسبة للمسلمين. وأثناء وخلال أي خلال فترة ما أو في نفس الوقت الذي تقوم به بأداء أمر ما. فيمكنك مثلا أن تقول أنا أكتب الملحوظات خلال مشاهدة الفيديو، أو أنا أكتب الملحوظات أثناء مشاهدة الفيديو. أثناء أو خلال كلاهما بمعنى واحد للتحدث عن الفترة الزمنية التي تقوم فيها بأداء شيء ما، خلال أو أثناء. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 10. تقول إنجي: ولكن نظرا للتنوع الجغرافي لتلك البلاد فنجد أن اللهجات مختلفة. تستخدم إنجي هنا كلمة نظرا إلى. نظرا إلى أو نظرا لي، يمكنك أن تقول ولكن نظرا إلى التنوع الجغرافي أو نظرا للتنوع الجغرافي بمعنى واحد. وهذا يعني بسبب، هذا يعني بسبب.
يمكنك أن تقول ولكن بسبب التنوع الجغرافي لتلك البلاد فنجد أن اللهجات مختلفة. نظرا إلى أو نظرا لي بمعنى بسبب، فتذكر السبب ثم بعد ذلك تذكر النتيجة. يمكنك أن تقول مثلا نظرا لظروفه الصحية فهو لا يعمل. نظرا لظروفه الصحية فهو لا يعمل. نظرا لي بمعنى بسبب ظروفه الصحية هو لا يعمل. فهذا مصطلح جديد يمكنك أن تستخدمه لذكر السبب. عظيم. بعد ذلك ننتقل إلى السطر 21. تقول إنجي هنا: بالإضافة إلى وجود عدد كبير من الجامعات في مصر وأهمها جامعة الأزهر. فتستخدم إنجي هنا كلمة وأهمها بمعنى أن جامعة الأزهر هي أكثر الجامعات شهرة أو أكثر الجامعات أهمية في مصر. فأهمها يمكنك أن تستخدم كذلك كلمة أبرزها، وأهمها جامعة الأزهر وأبرزها جامعة الأزهر. أهم أو أبرز بمعنى واحد، وهو أن هذا الشيء له مكانة أكبر من غيره. يمكنك أن تقول مثلا هناك أماكن كثيرة يمكنك زيارتها في مصر وأهمها الأهرامات وأبرزها الأهرامات. وأهمها وأبرزها كلاهما بمعنى واحد، أي أن هذا الشيء له أهمية كبيرة مقارنة بغيره. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 22. تقول إنجي: فهو أن مصر رائدة صناعة السينما في العالم العربي. مصر رائدة صناعة السينما. رائدة هنا بمعنى قائدة. فإذا كانت هناك دولة ما هي رائدة صناعة أو رائدة مبادرة ما، فهي رائدة في ذلك أي قائدة، هي مشهورة بذلك. فمصر مشهورة بصناعة السينما أكثر من أي دولة عربية أخرى، فهي رائدة صناعة السينما. يمكنك أن تقول مثلا اليابان هي رائدة صناعة التكنولوجيا. رائدة هنا بمعنى قائدة صناعة التكنولوجيا، أي هي مشهورة أكثر من أي دولة أخرى بهذا العمل. فاليابان هي رائدة صناعة التكنولوجيا. مصر هي رائدة صناعة السينما في الوطن العربي، هي مشهورة بذلك أكثر من أي دولة أخرى. ننتقل بعد ذلك إلى النقطة الأخيرة، وهي تحديدا في السطر 23. فتقول إنجي: وكذلك الإذاعة المصرية التي تم بثها في ثلاثينيات القرن 20 أيضا. تستخدم إنجي هنا كلمة أيضا لإضافة أمر ما. فيمكنك أن تستخدم كلمة أيضا في نهاية الجملة لذكر أن ما قلته هو إضافة إلى شيء آخر ذكرته من قبل. فيمكنك مثلا أن تقول أنا أحب سماع الموسيقى ومشاهدة الأفلام أيضا، أي أن مشاهدة الأفلام هي إضافة إلى سماع الموسيقى. يمكنك أن تستخدم كذلك بدلا من أيضا في نهاية الجملة. فيمكنك أن تقول أنا أحب سماع الموسيقى ومشاهدة الأفلام كذلك أو أيضا، كلاهما بمعنى واحد ويستخدمان للإضافة. أحب القراءة وأحب الكتابة أيضا. أحب القراءة وأحب الكتابة كذلك أو أيضا يستخدمان بمعنى واحد. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق عن ما قالته إنجي بشأن اللغة العربية. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو، وألقاكم في فيديو آخر. أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.